السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب؟ اليوم ويانا فيديو جديد وراح نلعب Far Light. أول ما ندخل نشوف الواجهة حلوة، وأحلى شي إنه مركزين على يعني تفاصيل. اضرب موس واتالم والبس قميص مقلم، يعني ترى احنا دربال. تفاصيل مثلا البيتزا هاي حلوة ها شباب. المهم نجرب game، نجرب الفوز بعد ما طحنا الناس في Fortnite اللي هم كلهم مو bot يمكن. المهم ندخل دو يختار لنا اي خريطة ونطب نعلسهم. اول game اللعبة نشوف شنو وضعها، على شنو مركزة اكثر شيء اللعبة. انا راح ادخل، ايوه الصوت عالي شوية الى نص الصوت. okay 240 frame، 42 ال ping، جميل. انا اريد ماغي. My speed has never failed anyone. اي هي سريعة، ماجي سريعة. برون اويلي. ايه شباب نكمل، اقوى الناجين. okay جميل، حلو. Map غيرها. Here we come! اي والله هسه افوز. يهو ايوه ايه ده، تعال بس اشتاق وياك شوي. Mission failed. We'll get them next time. أيوة. أنا أشتاق الصراحة يعني وياكم. ليش تقتل هاي الإنسانة البريئة الصغيرة اللي عندها بيتزا؟ ها أنت نفس الشخصية. okay حلو، بيها عودة، بيها روح إضافية، جميل. game جديد لازم نفوز. ابدأ، لازم نفوز لعيون البيتزا، لازم game 1. انت لاحظت لي شو اسمه وين حاطتها؟ كاتشب وهاي شو اسمه، المهم نسيت اسمه. لعيون البيتزا راح نجيبون. Let's go. زين بالنسبة للصورة يعني ليش ننطيتنا ظهرك؟ شفنا ابداعاتك احنا والسرعة مالتك، يعني الخاص انه هي سريعة. ليش من ورا؟ ليش الصورة من ورا؟ ليش؟ ليش الصورة باخذيها من ظهر؟ ليش؟ شنو اهدافكم؟ Here. So hi. Here we go. Here we go. بس خلنا نتعلم التالي كيفكم. لا حد يتشاقى بسرعة. اكو واحد فوق. كمبر. واحد جوا بعد. مين قتلوني؟ هذا صاحب دايكم. Left alive? No. اكره اعوفكم. Reloading. I'm coming. SMG ammo. خلص الطلق. I need some SMG ammo. لازم نهزم. اثنيناتهم رجعوا نزلوا. لازم اهيل. والله اثنين. هذا ما قتل. واحد نزل يمي. ما عنده رصاص. اف تشيل السلاح. هذا تفنش. تمام. هذا اعتقد bot. رجع نزل هذا. كل الرمي صار يمي. موت موت من رخصتك يعني. الناس هناك مشتبكين. هما فين؟ ال sniper. 2 hours later. موت. ولا بس على حساب. ابن مين انت؟ ايه ده؟ اوبلا. Lightning speed reload coming up. I never miss. Supply ship en route. تمام، نتحرك. Start delivering airdrops. Time to fly. Open fire. Lightning speed reload. انتظر شوي شوي، ها اهدأ. والله خلينا نجرب هاي ويك. صاحبك وين؟ وين اخر واحد؟ دلونا عليه، جيبوا لي اياه ورايا. Lightning speed reload coming up. لا مو هو. I never هذا هو. بوتات شكلهم ذولا، ادري ما يعرف يلعب. عقب خلنا نسوي لك حركة خنفشارية. هلا قلت لك بهذا السلاح هذا قموز. way out of the way. He's in a rush. ها هسه شنو فزت؟ يا اخي العاب ال battle royale ما تقدروا لي، لازم افوز. اخيرا فزنا بيك و At least 1,000 pizzas delivered. اي طبعا بيتزا، تموتين على البيتزا انتي.